البنات، اليوم نديركم كاطو بدون طهي. دروك نبداو المقادير. مقادير، بسم الله. عندنا Maxon، عندنا الزبدة نص كأس يكون ذائب، عندنا Nestlé، عندنا القطايف كأس محمصين، عندنا نص كأس تاع جنجلان، عندنا كأس كاوكاو محمص مرحي، عندنا نص كأس تاع كركابين حلو الترك، وعندنا بور تاع بيمو رحيته، وعندنا ملعقة كبيرة تاع كاكاو. دروك نبداو، بسم الله. نجبدو بيمو، نزيدو جنجلان، نزيدو كاوكاو، نزيدو خطايف، نزيدو حلو الترك، عندنا كركبين وعندنا كاكاو. دروك نخلطو كلشي كيما هكا. ونزيدو جوج ملاعق كبيرة تاع Nestlé، واحدة، ونزيدو زوجة. نزيدو جوج ملاعق تاع Maxon، هنا واحدة وعندنا زوجة. نخلطو كلشي كما هكا يا البنات. نزيدو الزبدة غير بشوية، الحشو بنين بزاف يا البنات، سيوه. نزيدو الزبدة حتى نحصلو على العجين متماسك كما هكا. هكا يا البنات، ها يكون طري. الزبدة يا البنات بقات لي واحدة ملعقة كبيرة. دروك نخلطوه كما هكا حتى نحصلو على العجين. دروك يا البنات نجبدو ال moule هذا، نديرو له الشوكولا كما هكا. déjà درت هذا النوع، من بصح يختلف على النوع الاول. درك يا البنات نديرها في ثلاجة، كي تبرد نزيدها الطبقة الثانية. درك يا البنات نزيدها مرة ثانية كما هكا. يا البنات ça y est نجبدو دروك، نجبدو Maxon، نعمر الحرقوش تاعي كما هكا. دروك نعمروهم كما هكا يا بنات، ها. هي البنات كملتهم، دروك نديرهم كما هكا. كيفاش نديرو يا البنات؟ نجبدو الشيكولا تاعنا. ندير هكا السيار دايرة كيما هكا، بعد نبلعوها كيما هكا، تبقى une boule، la boule كيما هكا. دروك نحطها، نزيدو الثانية هكا ونبلع عليها كيما هكا، تخرجنا كيما هكا يا البنات. ها يا البنات نكملهم كاع كيما هكا، ومن بعد نرجع لكم. البنات شكلتهم كيما هكا الدوائر. دروك عندنا pain d'épices يا البنات يتباع كيما هكا، ها معسل. انايا رحيته في روبو كيما هكا، كي رحيته كيما هاك. ها دروك كيفاش ندير، نجبدو العقدة تاعنا اللي درناها. OK البنات نجبدو القنيون اللي درناه كيما هكا، نشكلوه كيما هكا يا البنات، نحشوه ب la boule اللي درناه كيما هكا. شوف كيما هكا يا البنات. ها OK البنات تخرج la boule كيما هكا. دروك البنات نديرو les serrures كيما هكا. OK البنات هذه البنات سيوها تجي وما شاء الله البنه محشيه. دروك نديرها هنا. تزيدي واحدة يا البنات، دير هكا، دخلها كيما هكا، حاجة جديدة. ونديروها كيما يا البنات، نشكلها على الشكل الدائري، ونديرها نيسلي. اللي عنده معجون يدير معجون، اللي يبغي يدير شوكولا بيضاء يدير شوكولا بيضاء. بعد نديرها هنا. دروك البنات نكملهم كاع كيما هكا، ومن بعد نرجع لكم. دروك البنات صايم قدمتها في الصحن التقديم، ان شاء الله يعجبكم وتسيوه. دروك نسيو حبه انا وياكم كيما موالفين. بسم الله. شوفوا هاي البنات الداخل كيفاش جات. جات ما شاء الله محشيه bien ماكسو الداخل. شوفوا هاي البنات، ان شاء الله تعجبكم وتسيوها.